فيلمنا بيبدأ في قرية صغيرة في هولندا مع راجل بيحب يتفرج على الطيور، واللي في يوم بيكون معاه المنظار بتاعه وبيتفرج على الطيور في الغابة عشان يكتب عنهم في دفتر ملاحظاته. وبيسمع صوت حاجة واقعة من على الشجرة في الأرض وبتصوصو، فبيروح ووري يشوف ايه، وبيلاقي وسط العشب اللي على الأرض مخلوق شكله مش باين. ولما بيطلعه من العشب بيشوف حاجة غريبة جدا، وهي ان المخلوق شبه الطفل البشري، وبتكون بنت كمان ولكن عندها جناحات وحجمها صغير جدا قد الكف الإيد. فبيقرر انه يوديها معاه البيت وبيوريها لمراته تاين. ولما بيروح البيت وبيوري مراته المخلوق ده بتتخض وبتتعجب من شكل الطفلة اللي عندها جناحات وحجمها صغير. وبيقول ووري لمراته ان المخلوق ده ممكن يكون فصيلة نادرة من الطيور، وده لانه قرا كتير جدا على الطيور وعمره ما شاف حاجة عجيبة زي دي. وبيكون في قفص فواكه على الترابيزة بتاعة الاكل، فبتشيل تاين الفواكه اللي في السبت وبتعمله زي سرير للطفلة وبتحطها فيه، وبتقول لجوزها انهم المفروض يكلموا الشرطة ويسلموا لهم الطفلة. ولكن ووري بيكون عايز يحتفظ بيها لحد لما اهلها يسألوا عنها، وبيروحوا لها. وبعد شوية بيدخل ووري على مراته المطبخ وبيلاقيها مبسوطة وبتغني للطفلة، وده لانها متجوزة ووري من سنين وربنا ما رزقهمش باي طفل. فبيقرر الزوجين انهم يتبنوا الطفلة ويرعوها لحد لما يظهر اهلها. وبتحط تاين صباعها في المية وبتشرب الطفلة بنقط المية اللي نازلة من صوابعها، وده لان بق الطفلة صغير جدا وصعب انها تشرب من الكوباية. وبالليل بيتفرج الزوجين على الطفلة وهي نايمة في سبت الفاكهة وبيتعلقوا بيها اكتر، وبيتفقوا مع بعض بيسموها ايه. وبيكون ووري عايز يسميها باردي، وبعدها بيتفقوا على اسم في كيلجا. وفي تاني يوم بتروح تاين وبتشتري عروسة لعبة بيكون معاها فستان صغير، وبتشيل الفستان من على اللعبة وبتلبسه للبنت. وبيكون ووري اشترى عربية اطفال كبيرة عشان يحطوا في كيلجا فيها عشان يعرفوا يجروها بره البيت زي اي طفلة. وبعد لما بيخلص تركيب العربية بيحطوا فيها البنت وبتغطيها بالبطانية، بس البنت بيكون فيها جناحات وباينة. فبتاخد تاين شراب من شرابات ووري وبتقطعه وبتخيطه على شكل غطا بيدخل في جناحات الطفلة وبيخبيها. وبتنجح الفكرة وبيكون شكل الطفلة طبيعي رغم حجمها الصغير. وبيتحرك الزوجين بالطفلة في العربية بتاعتها وهما بيتمشوا بتصوصو في كيلجا. بتفتكرها تاين انها بتحاول انها تنطق زي البشر، بس جوزها بيقول لها انه بيظن ان هي عبارة عن طائر وان ما عندهاش قدرات زي البشر زي الكلام مثلا. وفي القرية بتشوف ستات في الشارع شكل في كيلجا وبيفضلوا يلعبوا معاها، وبيقول لهم ووري ان هو ومراته لسه متبينينها من قريب. ولما الستات بيسألوها ليه حجمها صغير كده وبييجوا يشيلوه من عليها الغطا بيقلق ووري ومراته وبيتحركوا بالبنت بعيد عشان محدش يعرف سرها. وبعد اسابيع بتكبر في كيلجا بسرعة زي الطيور، وبيكون حجم السبت اللي بتنام فيه صغير جدا عليها، وبتكون لسه ما بتتكلمش زي البشر وبتصوصو وبتعمل اصوات غريبة. وفي يوم بتشوفها تاين وهي بتحاول انها تطير في المطبخ وبتتفاجئ من المنظر. ومع الوقت بتكبر في كيلجا اكتر وبتتصرف زي الطيور مش زي البشر. وبتكون تاين متضايقة من ده عشان بتكون عايزة ان بنتها تكون طبيعية زي البشر. وبتحاول تاين انها تعلم في كيلجا الكلام وانها تاكل برجليها وبتمسك بيها الشوكة، بس بيكونش فيه فايدة برضو. وبيكونوا عملوا لها سرير مخصوص جنب سريرهم في اوضه النوم، ولكنها كل شوية بتطير من سريرها وبتنام بين تاين وجوزها عشان بتحبهم وبتعتبرهم ابوها وامها. وفي يوم بتسمع تاين في كيلجا وهي بتحاول تتكلم وبتقول نيني، فبتفتكرها تاين بتحاول تنده على امها ونيني زي ماما بالنسبة لها. ومن بعد اليوم ده بتحاول الام انها تعلم في كيلجا الحروف الابجدية، ولكن برضو بيكون صعب على البنت انها تنطق الحروف. وكمان بتلاحظ تاين ان في كيلجا بتاكل الحشرات من على الارض، فبتفتكر ان ده طبيعي بالنسبة لها عشان هي تعتبر من فصيلة الطيور. فبتروح تاين للمزرعة وبتجيب من الطين دود وبتحطه قدام في كيلجا عشان تاكله بالشوكة، ولكن في كيلجا ما بتكونش عارفة تمسك الشوكة. فبتتضايق الام وبتقول لجوزها ان في كيلجا بتتعلم الاخلاق والتصرفات من الكائنات اللي حواليها سواء كانوا بشر او طيور. وفي تاني يوم بتروح الام مع بنتها المطعم وبيكون في المكان قفص طيور، ولما بتشوف في كيلجا الطيور بتحاول انها تفرد جناحاتها وتعمل زيهم. فبتخاف الام ان الناس يشوفوا تصرفاتها ويعرفوا سرها، وبتاخدها وبتوديها الحمام عشان تفرد جناحاتها فيه والناس ما يشوفوهاش. وبتقفل تاين عليها الحمام وبتستنى بره وبتتكلم مع ست غريبة. ولكن بعد شوية بتلاحظ تاين ان في كيلجا ما بتتحركش، فبتفتح الباب بس بتلاقي جزمة في كيلجا على قاعدة الحمام، وبتيجي تبص من الشباك فبتلاقي في كيلجا بتطير بعيد وبتفضل تنادي عليها، لكن في كيلجا ما بترجعش. وبتروح تاين بيتها وبتكون قلقانة وخايفة على بنتها وبتقول لجوزها اللي حصل. فبيقول لها ان في كيلجا مش ممكن تكون طارت لبعيد، وفي نفس الوقت بتكون في كيلجا طايرة في السماء مع سرب من الطيور وبتكون مبسوطة، بس الرياح بتكون شديدة عليها. فبتفقد التوازن وبتقع على سرير في أوضة من خلال الشباك اللي موجود في السقف.
وبيكون السرير ده في أوضة بنت صغيرة اسمها لوجي، واللي بتعجب بشكل فكلجة وبتعجب بشكل جناحاتها كمان، وبتسألها جابتها منين. بس لوجي بتكون مش فاهمة طريقة فكلجة في الكلام اللي زي الطيور. بالرغم من ده بيعجبوا ببعض وبيتصاحبوا على بعض، وبيدخل أبو لوجي عليهم فبتخبى فكلجة تحت السرير، وأبوها بيشوفها فبيلعب معاها ولكنه بيكون مشغول، فبتلاقي إن فكلجة بديل لأبوها عشان أخيرا لقيت حد تلعب معاه. وفي نفس الوقت بيكون ووري ومراته بيدوروا على بنتهم، وبيروحوا المطار وبيوصلوا لمكتب معلومات عشان يعرفوا لو شافوا طفلة طايرة في الجو، لكن كل ده ما بيجيش بنتيجة وبيتأخر الوقت عليهم، فبيروحوا يباتوا في فندق. وبتكون لوجي بتلعب مع فكلجة وبتمثل انها طايرة زيها، وبيروحوا مع بعض الشجرة وبيطلعوا عليها وبتنام فكلجة على خصن عالي. وبيكون ووري ومراته مش لاقيين أوضة فاضية في الفندق لأن كل الأوض محجوزة، فبيقرروا انهم يناموا تحت شجرة، وبالصدفة بتكون نفس الشجرة اللي عليها البنتين. فبيلاقوا لوجي نازلة من على الشجرة وبتقول لهم عن البنت اللي شبه الطيور اللي كانت نايمة على خصن فوقيها، وبيطلعوا يدوروا عليها لكن بيلاقوا انها طارت بعيد بالليل وهم نايمين. وبيتحرك الزوجين عشان يلاقوا بنتهم، وبتفضل لوجي معاهم عشان بتكون عايزة تساعدهم انهم يلاقوها. وبيركبوا هما التلاتة اتوبيس بيكون ماشي ورا سرب طيور، وما بتكونش تاين عايزة لوجي تكون معاهم عشان مش عايزة تشيل مسؤوليتها، بس لوجي بتقول لها انها تعرف تخلي بالها من نفسها. وبتكون فكلجة طايرة مع سرب طيور لكنها مش عارفة تتأقلم في الطيران بسبب حجمها، فبتقع على سطح كنيسة وبيشوفها الناس وبيتصلوا على راجل الإطفاء عشان ينزلوها. وبيطلع واحد من راجل الإطفاء ليها ولكنه بيشوفها وهي بتطير وبيتصدم من اللي شافه، وبيكون الناس فاكرين ان النسور هي اللي خدت الطفلة. وبتصور قنوات الأخبار اللي حصل، فبيشوف ووري اللي بيحصل من خلال التلفزيون، وبيروح هو ومراته لراجل الإطفاء وبيحاولوا انهم يقولوا له قصة فكلجة. وبيكون الراجل مش مصدقهم بس بيقول لهم انها طارت للجنوب، وبيقول لهم انه هيساعدهم عشان يلاقوها. وبيتحرك مع الزوجين ولوجي للجنوب، وهناك بتكون فكلجة طايرة وبتقعد على الشباك في بيت في منطقة معزولة وفي الغابة، وبتتفرج على الطيور اللي على الشجرة اللي قدامها. ولكن الطيور بتطير لما بتسمع صوت بندقية، فبتطير فكلجة وراهم، وبيسمع الزوجين صوت ضرب نار، فبيتحركوا اتجاه مصدر الصوت. وفي طريقهم بتلاقي لوجي بير وبتشوف فكلجة في القاع وغرقانة في المية، فبيستخدموا عدة رجل الإطفاء اللي معاهم، وبينزل الراجل عشان يطلع فكلجة من البير، ولكن بيطلع ان ده جاكيت اللي فكلجة كانت لابساه وان فكلجة مش في البير. وبيتأخر عليهم الوقت وبيجي الليل، فبيروحوا يباتوا في الفندق. وبتكون تاين ارتبطت بالطفلة اللي معاهم وبتعملها زي بنتها. وبالليل بتشوف لوجي ولد غريب على الشجرة اللي بره اوضتها، فبتروح تقعد معاه وبيتكلموا مع بعض وبيتصاحبوا. وفي وقت النوم بيكون الولد نايم على سريره وبيسمع صوت جاي من تحت، فبينزل يشوف ايه اللي تحت السرير، ولكنه بيشوف فكلجة نايمة، فبيفتكر كلام لوجي عن فكلجة وبيروح لها بسرعة عشان يقول لها انه لقاها. وبيلاقوا فكلجة لسه موجودة، فبيناموا كلهم مع بعض تحت السرير معاها. وتاني يوم بتيجي ام الولد عشان تنظف الأوضة، فبيجري الطفلين عشان يقولوا لأهل فكلجة عن بنتهم، ولكن فكلجة بتطير وبتهرب من تاني. ولما بتوصل امها ما بتلاقيهاش، فبتتحرك المجموعة عشان يكملوا رحلة البحث عن فكلجة. وبتكون لوجي مش عايزة تسيب الولد، وبتقول لتاين انه صاحبها الوحيد وانه مش زي فكلجة اللي بتفضل تهرب على طول. فبتفهم تاين كلام لوجي وبتخليها تفضل في الفندق. بتتحرك تاين مع جوزها ورجل الإطفاء، بس في طريقهم بيتعب الراجل وبيبقى عايز يرتاح تحت شجرة، وبيروح الزوجين لوحدهم النهر اللي في الغابة. وبيكون ووري تعب هو كمان، وبيقول لمراته انهم يرتاحوا باقي اليوم، وبيرجعوا هما الاتنين للراجل وبيباتوا هما التلاتة في مزرعة. وبالليل بيصحى رجل الإطفاء من النوم على صوت صوصوة، وبيلاقي فكلجة متعلقة على شجرة وجناحاتها مصابة، فبيروح لها وبيعالجها وبيحررها من الحاجات اللي كانت ربطها في الشجرة وبيعالج جروحها، ولكنها بتطير وبتهرب تاني. وبيجي الصبح وبيقول رجل الإطفاء للزوجين انه شاف فكلجة وانها بصحة كويسة، وبينفصل عنهم وبيسيبهم لوحدهم. وبعدها بيوصل الزوجين لشاطئ وبيلاقوا فكلجة بتطير بعيد تجاه البحر مع سرب طيور، فبيقتنعوا انها كبرت ولازم تاخد حريتها زي باقي الطيور. وبيقعدوا مع بعض على الشاطئ وبيتفرجوا عليها وهي بتطير، وبعد دقايق بيتحركوا عشان يروحوا بيتهم. وبيكونوا لسه هيطلعوا يركبوا الاتوبيس، ولكن فجأة بيسمعوا صوت فكلجة، فبيجروا على البحر وبيلاقوها بتغرق، فبينقذها ووري وبيطلعها من البحر وبياخدها معاهم في طريقهم للبيت. وبيوصلوا التلاتة اخيرا مع بعض البيت وبيتعشوا مع بعض، وبيكون الزوجين فرحانين جدا بسبب رجوع بنتهم. وفي تاني يوم بيشوفوا فكلجة وهي بتحاول انها تطير من الشباك، بس ما بتعرفش عشان بيكونوا قافلين كل الشبابيك. فبيحس ووري ومراته بالذنب انهم بيحرموا فكلجة من حريتها، فبيقرروا انهم يطلقوا سراحها وبيروحوا بيها للحقل الكبير اللي ووري لقى فيه فكلجة لأول مرة، وبيبوسها بيودعوها للمرة الأخيرة، وبتطير فكلجة بعيد وبتاخد حريتها. وبيرجع ووري ومراته لبيتهم وهم مبسوطين. لو الفيلم عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة عشان تشوفوا كل الأفلام الجديدة. أشوفكم الفيلم الجاي.